هذه ديكي ديكي أنت صديقي، أنت أنيس البيت رفيق. استمتع الصباح قدام l'INSAT، فما المناظر هذوما. Je préfère سوسة. وسوسو درا وين نمشي. Netlinkz عندهم ال site الازرق فيسبوك، معناه خيوط يهزوا الحجار، تعرفش عليه هذوما l'AIESEC، l'AIESEC انتوما AIESEC عندهم مجلة. هما صناعة. سيفون. انتم صنعتها؟ موتزاريلا تونيزيا، تقدوا بيتزا؟ لا، كل شيء. كيفاه؟ موتزاريلا. يعملوا مقلوب الموتزاريلا. بيتزا produit من les produits. يعملوا baguette farcie زاده. عندنا يعملوا صحن تونسي بالموتزاريلا عادي. عندنا Securenet. Securenet c'est. Donc تغشنا الانترنت خذ بلاش. ليه؟ ها تخلص دينار 2000، قل له هز الكل. رد بالك ادفع يا ولد. ايوا يا والله يبيعوا فيها ال Securenet والله. ال club نتاع الحلوى هذيك حلوى. هو مخلص هذا ستيف جوبز، التوغين نتاع الواو c'est ça. هذه يا خويا. توغين في الواو معروف. حكاية هذه، راه هذه ما خيروه خاطر يعيشوا groupe، ال gnou يعيشوا groupe في l'Afrique، هذاك علاش ريتشارد ستالمان خير. ريتشارد ستالمان هذا صاحب ستيف جوبز. ها؟ صاحب ستيف جوبز هذا، هذوما اللي عملوا Android OS FreeDOS هذاك مو. انا ناس طيبة، اخر مرة مشيت نخدم في الحانوت سمعت حسين وكر جبت 305، عندي وقت 230 فرنك، قعدت ناقص 10 فرنك شغل، لا هو بركت عليه، عملت وعطاني 10 فرنك. يعطيه الصحة. مو ناس طيبة على الاخر. لا بالرسمي اخترني المطرفات الليبيين حاجة عالمية. جي وقعدت حفيه في ساعة. ايه هكا خويا، شنو تو خويا عاد. اي نعرفوا مع ستيف جوبز عاد. لا تعال قلنا ما يجيش. فيلم CSI، هايك CSI. عندهم مارشميلو. عندهم مارشميلو، ما عندهمش Android. Photoshop. هذا شنو المعزه؟ هذه كوزميتو اللي في النار. اتوليستيكو جيو كاري فوس gaz upward، look inward، reach outward، press forward. Bon, apparemment فما une conférence على ال Fab Lab. Nous avons en Tunisie un seul Fab Lab. Nous avons une prémisse de Fab Lab. On a un seul Fab Lab à Lévis. بدلت pour pouvoir باش نجم نخرج غلاف plastique réel، يلزمني نمشي معمل تاع plastique، ça me coûte horriblement cher. Si je fais mon modèle en 3D, je n'ai pas l'argent pour acheter ma 3D, etc. نمشي Fab Lab, c'est un laboratoire de fabrication. Et je fais un prototype que je vais utiliser pour présenter mon projet à des bailleurs de fonds, à des banques. Space Power نتاع سبيس تون. Securenet. هرش قبل فيسبوك. هذا فيسبوك هو. يغلطوا فيها برشا ناس. هذا فيسبوك ال infini. Bon ساعات infini ساعات défini. هذا نتاع ال GitHub، ساعات كي تمشي يولي مشيت هاب. هذوما ال c'est libre تمشي لهم، انتم c'est libre، تقول له c'est libre، c'est libre، من بعد تقول له قالب club اللوح. انت ISI؟ حدنا ISI. انت ISI، باش نسالوك، طلعتوا على السطح نتاع l'ISI مرة؟ حطيتوا بوانيت؟ Car il faut mettre les points sur les i. هذا كيوبي نتاع ناروتو. منين قلت تخدم في فاكم؟ هذا Android بالاجنحه، Netlinkz هذا. وهذا اخي club في ال INSAT. لاباس اختي، عندها 7 غلطه هنا و7 غلطه هنا. انا فاكرهم بالعجالي. هذه بالعجالي Securenet. هاي Securenet. Securenet c'est le premier club de sécurité informatique في تونس. هذاك الطفل اللي شبه لي. حتى هذاك مش يشبه لي، هذاك زاد لحظة اللي شبه لي، هذاك يشبه لك زاد. فما واحد من تالي. C'est bon، انا لقينا القصاص هاو. شنو روبوت؟